سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحه جيدة وتلقاكم la vidéo تاعي بتمام الصحة ان شاء الله. هذا واش نقولوا، ربي يخلي لنا صحيحتنا، هذا ما كان. Bon حبيباتي، نبداو la vidéo تاعنا كما العادة بالصلاة على سيدنا محمد عليه افضل الصلوات والسلام. كما راكم تشوفوا هنايا، اليوم رايحة ن partager معكم وصفه بسبوسه بالشوكولاته وبدون شوكولاته، وصفه هايلة مع هذيك الكريمة اللي راني دايرتها من الفوق، ولا اروع. يعني حيحبوها كبار صغار، ولادك رايحين يموتوا عليها. جربيها وعينيك مغمضين. Bon، نبداو بالشربات. واش درت هنايا في الشربات؟ كما راكم تشوفوا، عندي زوج كيسان سكر. تقدري ديري كاس سكر بزوج كيسان ماء. انا درت زوج كيسان سكر ب4 ماء، يعني ضعفوا. اذا درتي كاس ونص سكر ديري 3 ماء. ندير هنايا 3 ماء ومن بعد نحرك السكر تاعي هذاك قبل ما نديه للنار. نحركو شوية باش راكم عارفين ما يبقاليش محجر من تحت ويذوب لي شوية باش نديها فوق النار. وكي نشوفوها حبيباتي غلات لي، مور ما تغلي لي، تبدا تغلي، نعد 10 دقائق نطفي عليها. هذا ما كان، نخليها تبرد ونولي الوصفة تاعي حبيباتي. Bon، واش نسحقوا في الوصفة هنايا؟ نبدا مباشرة مع طريقه التحضير. رشه ملح، زوج حبات بيض، ومن الافضل يكونوا الحبات تاع البيض تاعنا كبار. اذا كانوا الحبات تاعك صغار تقدري ديري ثلاث حبات، ويكونوا بحرارة الغرفه، يعني ما يكونوش جبدتيهم من الفريجيدار مباشره، خليتيهم شوية باش تخدمي بيهم. وهنايا نضرب كيما راكم تشوفوا نص كاس سكر، نضيف لهم نصف كاس سكر. ما راني نخدم ni بال batteur ni بال bras mixeur. لو كان تخدموا بال batteur ماشي حتخرج لكم البسبوسه والوصفه تاعكم مش حتنجح لكم. La vanille bien sûr، pardon. ونزيد نضرب bien. راكم عارفين السكر ما ذابليش. Comme si السكر ما ذابليش، نروح نجيب الحليب تاعي، نصف كاس كنت دفيتو دافي باش يساعد لي السكر هذاك باش يذوب حبيباتي. Pardon، قبل ما نزيد السكر نضيف الزيت. الزيت ثاني كدرت نصف كاس، ونحاول ما نضيفوش كامل، نضيفو غير بشويه. نضيف السكر تاعي غير بشوية وراني نحرك en même temps. حبيباتي، نعاود نفكركم برك فضلا وليس امرا، اللي ما راهيش دايرة متابعه القناة تفرحني وتشرفني بالمتابعة تاعها، يعني فضلا وليس امرا. وما تنسايش j'aime، like للفيديو، وتخلي لي تعليق الشباب كيما نتيا، وجربي الوصفه، على بالي ما كيش رايحة تندمي. و voilà، تجربي يعني وترجعي لي الخبر، التجربة خير برهان. جربيها، على بالي والله غير راح تخرج لك وصفه بزاف هايلة. تبعي برك تبعي la recette تاعي من الاول تالي. واش نقول لك، هذا واش نقول لك. Bon، كملت هنايا الزيت تاعي كامل. Déjà هذاك ال mélange تاعي بدا يثقال لي كما شفتوا، ضربته غير بيدي، شوفوا كيفاش ولا. مازال هنايا الحليب كنت دفيته شوية حبيباتي، ندفيه فقط ماشي نسخنه. نص كاس نديرو مباشرة هكذا ونكمل نحرك، يعني ما نحركش بزاف. هاد كي نضيف الحليب، راكم عارفين déjà الحليب ليه يدخل لي مع وهنايا اذا ما كانش عندك نيسلي، انا حبيت ندير، pardon، ماشي نيسلي، نيسكافي. اذا ما عندكش النيسكافي، انا نحب le goût تاع القهوة على بها درت نيسكافي. اذا عندك كراميل ولا اي ذوق حبيتي ديري، extrait ولا اي ذوق حبيتي ديري ديري، وتقدري تكتفي غير ب la vanille ولا ديري المبشور تاع الليمون ثاني كتجي هايلة. انا درت هنايا مغرف تاع نيسكافي. ونكمل حبيباتي، راكم تبعوا معايا الوصفة واش درت بشوية بشوية. درت، شوفوا نعاود لكم كامل الطريقة حبيباتي. درت زوج حبات بيض مع قرصة ملح، زدت لهم نص كاس سكر، نص كاس زيت، ونص كاس حليب دافي. ودركا زدت زوج ملاعق كاكاو، زوج ملاعق فقط كاكاو. والكاكاو يعني خيروا الكاكاو تاعكم يكون عنده ريحه شابه. راكم عارفين كاين اللي يجي ما فيهش ريحه، هذا الكاكاو البني يعني ريحته ما نحكي لكمش يا البنات. Voilà، نحركو كامل حتى يدخل لي في هذاك ال mélange، ونزيد هنايا كاس سميد يكون متوسط، الكاس السميد المتوسط اللي نخدمو به البسبوسه. ما نديروش الرطب كامل، نديرو المتوسط. وهنايا ثاني كان نصف كاس فرينه. نغربل كامل المكونات تاعي حبيباتي، نغربل الفرينة كيما شفتوني غربلت الكاكاو كلش. ونكمل ونسحق ثاني كيس خميرة، يعني 10 غرام خميرة كيميائية حبيباتي. نكمل نخلط ال mélange. Bon, normalement هذا واش فيها ال mélange, pardon, هذا واش فيها. برك حسيتها ثقيلة هنايا، زدت لها 2 ملاعق تاع حليب عادي، ماشي دافي ولا، 2 ملاعق باش تولي لي خفيفة شويه. يعني نسحق كيما ال liquide هذاك يجيني كيما ال liquide تاع المسكوتشو، ما يجينيش ثقيل. اذا جاني ثقيلة راح تجيكم البسبوسه تاعكم يابسه. Mais كي ديروها، ماشي ما ديروهاش هكا liquide liquide بزاف. تعرفوا ها هو la texture تاع ال mélange هذايا. كما شفتوا، السنيوه تاعي كنت دهنتها بالزبده كامل باش ما تلصقليش، وندير البسبوسه تاعي. ال mélange هذا نديرو في السنيوه مباشره، ما نخليش، راكم عارفين هذاك السميد ثاني كيتنفخ ليا ولا، مباشرة وندخلها للنار. تكون ال four تاعي déjà شعلتها وزدت لها كامل الطرف، سخنت لي مليح، نشعل لها غير من تحت ونخليها وندخلها لل four. حبيباتي، نخبطها كما شفتوا باش ما تجينيش جهة طالعه وجهه ها. وهنا الكريمة حبيباتي، درت كاس حليب وزوج كيس 2 مغارف مايزينا، وهنايا درت هذه تاع الشوكولاتة تاع دراري صغار، هذه تويسكو، هذه تاع الشوكولاته. اذا ما عندكش تقدري ديري كاكاو عادي normal. انا درت يعني هذه القهوة السريعة الذوبان ولا ما باليش كيفاش يقولوا لها، تويسكو. ونجي هنايا حبيباتي ونديها للنار، ضفت لها هنايا ملعقة وشوية تاع كاكاو، يعني ثاني كي راح تجيني مليحه. اذا درتي الكاكاو وما درتيش هذيك تويسكو في الاول، ما كان ما تزيديش. بعد ما شفتها دارت لي الفقاعات et tout حبيباتي، جبت ملعقة زبدة كبيرة ونخليها، نخلطها مليح ونخليها على جهة حتى نخرج البسبوسه باش نخدم ب la crème تاعي. Bon, هنايا حبيباتي راكم تشوفوا البسبوسه تاعي طابت لي مليح. Voilà, ندلها هذوك ب les cure-dents، ندلها ثقوب هكا باش كي ندخل البسبوسه راح تشرب لي كامل. وكيفاش عرفتها بلي طابت؟ يعني نتاكد بلي طابت، ندخل حاجه، اذا شفت هذاك الموس ولا هذيك المغرف خرجت لي ناشفه، ماهيش ما فيهاش حاجة تاع عجين ولا، يعني طابت لي. هنايا البسبوسه تاعي كانت طابت لي مليح، خليتها طابت لي من التحت، ومن بعد شعلت لها شوية من الفوق باش تشد روحها. كما راكم تشوفوا، خليت البسبوسه تاعي مباشرة سخونة هكا، كان نشرب فيها بالشربات تاعي، كانت بردت لي. Voilà, هاي شربت لي كامل، وانا كنت درت لها شوية بزيادة sirop، نحبها مشربه بزاف. وثم ثم مباشرة نجيب la crème تاعي اللي خدمتها ونطليها كامل فوق السطح تاع البسبوسه. صدقوني البنات، هاد la crème بزاف هايله، بزاف بزاف هايله. On dirait راكي تاكلي في chocolat، mais ما فيهاش كامل شوكولا. شفتوني كيفاش خدمتها معاكم، بزاف هايله، ماهيش حلوة هذيك الحلاوه. Déjà حنا البسبوسه تاعنا فيها ال sirop تجي حلوه، يعني نكاسيو هذاك le goût تاع الحلاوة مع la crème هذه تجي بزاف هايله. صدقوني البنات، كريمة ولا اروع. والتزيين تقدروا تخلوها هكا، تقدروا ما تزيدوا لها والو، غير هكا وتقسموها وتكون واجدة معكم بسبوسه. يعني وننصحكم برك ما تاكلوهاش وهي سخونة هكاك سخونه، يعني خلوها تبرد، ديروها في الثلاجة واحد النص ساعه، واحد الساعه، وقسموها، تتكل باردة بزاف بزاف هايله. وصدقوني رايحة بزاف تعجبكم الوصفة وراكم رايحين ديروها، تبداو ديروها toujours وما تخلوهاش تحبس عندكم. شاركوها مع صحاباتكم، la famille تاعكم et tout. Voilà, نقسمها معاكم حبه حبيباتي باش تشوفوا. شوفوني هنايا، شوفوا كيفاش جات مشربه، جات بزاف مشربه. نعيا نحكي لكم كيفاش، يعني راكم عارفين بسبوسه روعه روعه هايلة. Et voilà حبيباتي، وصلنا لاخر الفيديو. السلام عليكم، ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفة تاع اليوم.